ها هو السي كيجمع في ال pactage. السلام عليكم سيدي هشام. ها كي داير اخويا؟ كي درتي معاك الصاد ومعاك؟ حرارة يا ياك؟ ولكن كاين الحياة وكاين تيقين، تنقولوها بالله كازيه. لا شوف، كما قالوا الدراري، قال لك البحر تبارك الله زوين نقي ولكن موسخ بالنسبة للناس. بحال sauvage ولكن ما كاينش النظافه. هادشي اللي كاين. هي اهم حاجة هي بنادم يجي يجمع المسائل ديالو. هذا هو لا، المشكل. بنادم ما كيجمعش، كيلوح الزبال. وهذا الحمد هو لله. المشكل. هذا هو المشكل، دابا كل واحد دابا ينقي. بنادم كيجي متقل، واش فهمتي؟ دابا تقريبا 60 كيلو اللي ضارب بصح. كتافك. يعني ياك؟ 5 كيلومتر غير في الجبال باش توصل تلقى داك الشيء منظم وزوين. ولكن شي اهمال. نتمنوا من الجهات المسؤولة اللي هنا في منطقة الحسيمه ان شاء الله، ان شاء الله. تكون هذه البلاصة في احسن الحلة ويكون ال réseau ان شاء الله. علاش لا ما يكونش ال réseau هنا؟ علاش لا، ان شاء الله. نتمنوا من الله، شكرا. السلام عليكم الخوت، لقيتونا. السلام.